بسم الاب والابن والروح القدس الاله الواحد امين. احنا كده كل اللي عملناه عباره عن مقدمه و يعني جزء كده من الاسفار القانونيه الثانيه اللي هو ايه؟ صلاه منسى الملك التائب. تمام. النهارده هنعمل بنعمه المسيح. تعالوا نبتدي كده طوبيا وربنا يدينا ونكمل يعني، ناخد يهودت اذا ربنا اراد يعني. تمام. طيب يا أستاذ ألبير، إيه أخبارك؟ معانا ولا إيه؟ يا أستاذ ألبير، معانا ولا علينا؟ معانا؟ طيب ماشي. طيب أول حاجة عايز أقولها في طوبيا، ده أحداث حصلت في القرن السابع الثامن والسابع قبل الميلاد. القصة دي حصلت في القرن الثامن والسابع قبل الميلاد. انتوا عارفين ان القرن السابع ده كان جزء منه السبي بتاع اشور فوق. تمام. فالقصه باختصار انه كان في انسان امين، وده اجمل الحقيقه ما في الاسفار القانونيه الثانيه. انسان امين واحد ربنا يصنع به خلاص عظيم، يعني جمله تكاد تنطبق على كل الله. فكان في انسان يهودي امين ومخلص جدا للعباده بتاعته، حتى وهو في الجلاء او في السبي، يعني كلمه الجلاء معناها السبي. ف هو كان في بلد اسمها نينوى. جوليا اتخذ يعني مع في السبي اللي حصل وقت واحد اسمه شلمنأسر. المهم يعني انه كان انسان امين وبياكل الاكل اللي ربنا قايل له عليه، ما بياكلش ذبايح اوثان. وكان بيحاول يساعد شعبه لانه الشعب مسبي ومتبهدل وفقير، وهو كان انسان غني وكان انسان مؤدب وطيب وما بيعملش اذيه لحد، فكان ربنا مديله نعمه في عينين الملك، فكان بيدخل ويخرج ويعمل زي ما هو عايز ويسافر. ومره كان لقى واحد في بلد بعيده قوي اسمها رجيس، بلد من بلاد مادي، ايران بقى والحته دي ايران وتركيا. فكان مزنوق في فلوس وحالته صعبه، فاداله فلوس كتير قوي، اداله 10 قناطير فضه وكتب له زي ورقه كده او وصل او كده صك، يعني زمان كانوا يقولوا عليه كده. فالمهم لفت الايام وهو كان بيدفن الموتى من اليهود، فكانت النتيجه ان هو راحوا بقى وشوا بيه عند الملك. و الملك التاني بقى اللي جه دوت بهدله وخد منه كل حاجه وراح استخبى عند الناس اللي كانوا بيحبوه عشان عطائه. وبعدين كل الناس كانت بتعايره حتى مراته. وبعدين لا، الملك الاولاني هو اللي حصل فيه في عهده كده. وبعدين جه بقى ملك تاني قال طب ايه ده ماله الراجل، ما ترجعوا له حاجته، فرجعوا له حاجته وعاش كويس. وبعدين برضه فضل يعمل نفس الحكايه اللي هي مخالفه لاوامر الملوك، اللي هي انه يدفن اليهود اللي بيقتلوهم الملوك او الجيش او كده. ف قالوا انت ما حرمتش ومش عارف ايه المهم يعني قصر الكلام رجع مره مهدود من التعب من الدفن ومن البتاع. وكان في حادثتين مهمين، مره كان ليله عيد وكان بياكل اكل بقى عيد بقى، وبعدين قالوا له ده في واحد، فراح جابه ودفنه، فرجع وهو بياكل بكى انه افتكر انه حاج جاي قال، حاج جاي النبي فاكرين لما خدناه في الانبياء الصغار، قال انه تتحول اعيادكم نوحا ورؤوس شهوركم نحيبا، فافتكر يعني. القصه الثانيه بقى ان هو لما رجع من مره تعبان من القصه من الدفن ده، فرمى نفسه كده على كنبه، وقع فضلات طيور في عينه فاتعمى. وده طبعا يدي يعني كده العين البشريه البسيطه القاصره العاجزه اللي ما بتبصش غير تحت رجليها، يعني مش كفايه يا رب انا امين وانا في السبي وانا اللي بيجرالي واللي جرالي كمان اتعمي. لكن هو الحقيقه ما قالش كده ابدا، ده بالعكس كل قرايبه ومراته كانوا بيعايروه. ودلوقتي بانت بقى الصدقات بتاعتك ونتائجها وحلاوتها تريقه، الشيطان شاطر في السخريه يعني. فهو فضل امين وصلى بقى لربنا، قال له يا رب انا تعبت بقى، يعني خد نفسي من حياه مني يعني.
وفي نفس الوقت كان في واحدة في بلد بعيدة اسمها سارة، برضو يهودية، بنت رعوئيل، وكان جوزت 7 مرات، كانت إنسانة أمينة جدا، جوزت 7 مرات، كان في شيطان بيقتل أزواجها. فكانت مش عارف بتعنف واحدة من الجواري على عملت حاجة غلط، فقالت لها يعني يا ده انت ما شفنالكيش عيال يا قاتلة أزواجها ومش عارف ايه. فطلعت فوق، أهلا يا فادي، طلعت فوق الأوضة بتاعتها أو العلية بتاعتها وقعدت تبكي وتقول له يا رب بقى ايه، خد نفسي لأن أنا بقى. في نفس الوقت استجيبت الصلاة من سارة ومن طوبيا الأب، أو بيقولوا عليه ساعات طوبيت، تمام؟ اتهيأ له ان هو هيموت، ان ربنا استجاب له ان هو هيموت، لان قال له كفايه ياخد نفسي منه. فجاب ابنه، اداله شويه وصايا جميله جدا جدا، من اروع الوصايا الاسريه من اب لابنه في الكتاب المقدس كله. وقال له تاخد بالك من مامتك، وقال له بص احنا اذا كنا عايشين عيشه الفقراء، لكن هيكون لينا خيرا كثيرا لو فضلنا متمسكين بوصايا ربنا. جمله جميله برضو قوي. وقال له بص الصك ده في البلد البعيده اللي اسمها راجيس دي، الراجل اول ما توري له الصك هيدي لك الفلوس على طول. فقال له كل اللي انت قلت لي عليه يا ابتي اعمله، مش هخالف امرك، بس انا لا اعرف اروح ولا اعرف راجيس دي فين ولا بيروحوها ازاي. فالمهم خرج بره، لقى فتى مشمر ومجهز نفسه على السفر، وشكله كده باهي كده ومنور كده، وشه منور كده. يا عم رايح فين؟ قال له رايح راجيس. قال له جد انت تعرف راجيس؟ طب تاخدني وتوديني؟ قال له اخدك واوديك وارجعك وكله هيبقى كويس. دخل قال لابوه تعب اوام كده، ربنا بيستجيب بسرعه كده. فقال له طب اشوفه. دخل عليه، يعني هو مش بيشوف طبعا، لكن دخل عليه قال له كن طيب القلب والسلام ليك وليكن لك فرح دائم. عشان كده الملاك رفائيل بيسموه ايه؟ فرح القلوب. فقال له تقدر تودي ابني ومش عارف ايه. قال له طب انت مين؟ وقال له جمله جميله، قال له افي نسب الاجير حاجتك ام في من ياخذ ابنك ويعود به سالما؟ لكن عشان تطمن، وقال له انا فلان ابن فلان، اسامي معناها الله يعين والله يساعد والله كده يعني. فقال له طب ده انت نسب كريم ومش عارف ايه. فمهم بقى ايه، راحوا الام النكديه القديسه مرات طوبيت قعدت تلطم وتقول له وديته ليه؟ كان عكازة شيخوختنا، ما كانتش الفلوس دي ليها لازمه انتوا عارفين الشرق كله زي بعضه كده، زي الصعيد كده زي بعضه يعني. ف لا ما تخافيش، ده الراجل ده ثقه جدا وباين عليه يعني انسان فعلا ابن ربنا وكده، وهيرجعه بالسلام وهيجوا يعني. المهم يعني هما مشيوا، وحصلت حكايه الحوت بقى، ان هو طلع من الميه وكان هيهجم عليه، فقال له امسكوا من خياشيمه وخدوه وقطعوه وعملوا اكل. كانوا زمان في المراحل الكبيره من السفر ياخدوا اللحمه بتاعت السمك ويملحوها فتقعد مده طويله، زي بقى فكره السلمون وكده، بس بلدي يعني، بطريقه بلدي يعني. فعمل كده وقال له خد الكبد والكليه والقلب سوري والمراره والقلب هينفعوك. قال له طب يا سيدي دي عشان، قال له لو القلب ده اتحرق على نار يطرد الشياطين، وفي اليوم الثالث يبعدهم خالص، والمراره لو اتحطت على عينين حد اعمى يخف، حاجات زي كده يعني. فالمهم سمع الكلام، طوبيا كان بيسمع، طوبيا الابن بقى يسمع كلام المرشد بتاعه ده اللي هو الملاك رفائيل ده. وبعدين قال له اتفضل. ما يعرفش، لا ما يعرفش. فقال له طب نروح فين بقى؟ قال له اول محطه ننزل، لازم تنزل عند واحد راجل هنا في البلد اللي احنا وصلنا لها دي، في الطريق لايه البلد البعيد، اسمه رعوئيل، وده راجل برضو يقرب لك ولازم تتجوز بنته. قال له ده انا سمعت الحكايه، ده اتجوزت 7 رجاله لحسن اموت. بس قال جملة جميلة، قال له وأحضر شيبة أبي وأمي بحزن إلى الهوى. يعني هو زي اللي عايز يقول له مش مشكلة، مش بفكر في نفسي، بس أنا خايف عليهم، هم بعتني وأنا الوحيد ما لهمش حد غيري. فقال له لا ده يعني هتبقى الدنيا كويسة ما تقلقش يعني. المهم دخلوا، وبعدين احنا نجيب لكم أكل. قال له أنت شكلك مش غريب. قال له
ده انا قريبي، انتم من البلد الفلانيه من نينوى، من جلاء نينوى، طب ده انا قريبي توبيت. قال له ده ابنه. فاخده بالحضن وقعد يبكي ومش عارف ايه. يلا ناكل. لا مش هاكل الا لما توافق على طلبي، انا عايز اتجوز ساره. الراجل الاب اترعب، هو والام طبعا خاف عليه. فراح الشاب اللي هو الملاك رفائيل يعني، فراح قال له ما تخافش، ده هو الباقيين لانهم اهلا يوسف، لانهم ما كانوش مستحقين ليها، لانه اللي يقدر عليهم الشيطان. برضو جمله جميله قوي، تعالى اوريك مين اللي يقدر عليه الشيطان. الشيطان ما يقدرش غير على اللي بعيد عن ربنا، لكن اولاد الله ملوش سلطان عليهم. فقال له طيب ومش عارف ايه، ووافق وبداوا يعملوا اجراءات العرس وجوزوا. وراح هو بقى بالليل هو وغلمانه يحفروا ايه؟ قبر بقى. ما الراجل خد على كده، الراجل حفار قبور اصلا، واللي يخصه 7 وده الثامن يعني. وبعدين الولد بقى يعني قال لساره بعد ما اتجوزوا جمله جميله قوي، قال لها احنا اولاد ربنا، احنا مش زي اولاد العالم، احنا نقعد 3 ايام. برضو دي كانت وصيه الملك رفائيل، قال له نقعد 3 ايام مع بعض لكن من دون علاقه جسديه، نصلي ونصوم ونقرب من ربنا. والايام دي سموها ايام توبيا، شهر عسل توبيا لغايه النهارده. في بيوت في بيوت يبقى هي مع البنات وهو مع الولاد، وبيتقابلوا في فقرات روحيه، وبعد كده بقى يروحوا البيت يعني. اعرف ناس عملت كده يعني، وفي خدمات كده يعني بتعمل كده. ف مهم صلوا. هي صلت صلاه جباره تدل على ان هي يعني علاقتها بربنا جميله يعني. وهو كمان صلى وطلبوا من ربنا العافيه، ولعلي لم اكن مستحقه لهم او هم ما كانوش مستحقين ليا. المهم ناموا. بعد شويه قال لها ابعتي شوفي بنتك وجوز بنتك. بعتت جاريه. هو حط الكبد دوت والكلام ده. فالمهم ايه، وصلوا وناموا. فراح الجاريه راحت سمعت صوت نفسهم ونايمين وكله تمام وعايشين. الحق اردم التربه، ردموا البتاع ورجعوا. بعد كده قعد يقول لهم خليكم قاعدين معايا شويه. فراح قال للملاك رفائيل، قال له انت تجري بقى ايه، تجيب الفلوس من رجيس وتجيلنا، لحسن ده الراجل ده عمال يمسك فيا وحلف وانا مش عارف اعمل ايه. فالمهم فعلا راح الشاب دوت اللي هو ما يعرفش ان هو الملاك رفائيل، راح جاب له الفلوس وجاب الراجل اللي كان عنده الدين لما عرف ان ابن توبيت هنا عشان يحضر بقى يعملوا زي كتب الكتاب زمان كده، وبعدين يعملوا الوليمه بقى الاحتفال يعني. بس هو واداهم الراجل، ادالهم نص املاكه وادالهم ورقه انه بعد ما يموت ياخدوا النص التاني. ورجعوا. اللي كان شاغل الملاك رفائيل اولا، هو الملاك رفائيل قال له مشوره تانية جميله، قال له احنا نسبق وهم يجوا معانا على مهلهم، لان معاهم جمال وخدامين وموضوع كبير يعني، قافله تقيله يعني. فعملوا كده. وبعدين قال لابوه اول ما شافه بقى طبعا بقى حضنه، والام برضه ما كانتش متخيله هتشوفه تاني لانهم اتاخروا في السفر، ما كانش فيه زمان بقى واتساب ولا حاجه، اتاخروا عليهم. فقال له بعد بقى ما يعني حضنوا بعض وكده، قال له نعمل ايه مع الشاب ده، نديله ايه؟ فالولد الابن قال له ده لو ادينا له كل اللي عندنا ما يكفيش، ده عمل وعمل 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 وعمل. قصه حته لطيفه قوي ممكن لو في وقت نقراها مع بعض. وقال له طب اتحايل عليه يا ابي يقبل نص كل اللي احنا جايين بيه. كانوا جايين بثروه طائله يعني، الفلوس اللي جابها من الراجل ونص اموال رعوئيل، وكانت بقى ايه اموال بقى مواشي وفلوس ذهب وقصص يعني وجواري. فالمهم راح قال له لو تتكرم وتقبل. فراح قال له انا هقول لكم، فانا الملاك رفائيل الواقف قدام الله رئيس من اجناد الرب، وانت لما كنت بتصلي ربنا استجاب لك، وانا كنت برفع صلاتك قدام ربنا، وربنا عمل كده عشان انت كنت انسان بار، فكان لازم تمتحن بتجربه عشان يظل ايمانك قدوه للاجيال اللي جايه زي
ايوب ودي امثله شهيره يعني. فالمهم وحكى له الحكايه وقال له انا ليا طعام اخر يعني ما باكلش الاكل بتاعكم، وانتوا اشكروا ربنا ان هو حافظ عليكم وكده يعني. خلاص، فخلصت القصه على كده وعاش بقى. وقال له حط المراره على عينه وخف وشاف، وده في الاول اول ما رجعوا يعني. وبعد كده عاش بقى، شاف اولاده يعني الجيل الثالث والرابع، طوبيت يبقى الرابع يعني. دي قصه طوبيا باختصار كده يعني. تمام، ده الموبايل اللي هنعمله سايلنت صح؟ طيب عايز بس اقول كام حاجه كده على هذا السفر الرائع يعني. زي ما قلت لكم الاحداث حصلت امتى؟ الثامن والسابع قبل الميلاد. تمام كويس خالص. بالذات اتكتب السفر ده في اخر القرن السابع قبل الميلاد بعد 612. اشمعنى 612؟ لان 612 ده كان خراب نينوى. الاحداث دي حصلت وكان في نبوه قبل كده ان نينوى هتخرب. افتكر يونان اللي قالها، عشان قالوا كما تنبأ يونان النبي. فخربت نينوى 612. السفر اتكتب بعد ده، واللي كتب السفر الحقيقه غير معروف، لكن بيرجح انه طوبيا الابن. ان طوبيا الابن هو اللي كتب، عشان كاتب تفاصيل يعني حد حصلت معاه الاحداث، مش مجرد حد اتحكى له. تمام. زي ما قلت لكم انه السبي بتاع الاب كان في عهد اللي هو بتاع اشور. ده القصه بتاعت اشور في عهد سنحريب. عارفين سنحريب؟ مين فاكر بقى؟ مين يحكي لنا حته صغيره كده عن سنحريب؟ لا حد يرفع ايده بس مش سامع حاجه، كله بلا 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 بلا. الملك كان يعني داخل عشان يحتل الأنبار، مش مشكلة. كان أيامها الملك حزقية. حزقية قصد الملك. فقعدوا كمان يكلموا الشعب بطريقة تضعفه، وعيروهم زي ما خدنا كل الشعوب اللي ليها آلهة هناخدكم انتوا كمان. ودخل حزقية على المذبح وحط الورق ده وقعد يصلي وعاد. تمام. خلاص مش هيحصل حاجه، شوف خلاص الرب. تاني يوم لقى الملاك قاتل 185,000 بالظبط كده. وهو ولاده الاثنين قتلوه. رجع بلده وولاده الاثنين قتلوه. وكانت فضيحه انحدرت بيها وعلى اثرها قيمه وسمعه المملكه بتاعه اشور. ده هينفعنا برضو في يهودت لان نفس العصر تقريبا. طيب سنحريب بعديه ابنه ملك اسمه آسر حدون. آسر حدون ده كان اللقب بتاعه زي كل ملوك أشور نبوخذ نصر، بس ده ما هواش نبوخذ نصر بتاع بابل اللي احتل بابل 538. ده في 150 سنة بينهم. لكن بيقول لك انه الآلهة بتوع بابل او آلهة العراقيين دول كانوا ملوك أشور بيرضوهم بان هم يعني ياخدوا اسمهم. فالاسم نبو، الاله نبو صنم طبعا وثن، ونبوخذ نصر او نبوكد نصر معناها حامي الحدود، ونبو معناها الذي يحمي او كده يعني. فكان بياخدوا زي لقب، زي فرعون مصر، زي كسرى الفرس، زي تمام، ده زي لقب يعني. كلمة طوبيا معناها الله طيب. دي حاجة لطيفة جدا يعني باللغة العبرية. طبعا طوبيا كان من سبط نفتالي. وبنحط الصفر فين؟ دي من الحاجات اللي قلناها المرة اللي فاتت. مكانه فين؟ بعد عزرا ونحامية. تمام برافو. السفر كله بيتكلم عن استجابة ربنا لصلوات أولاده، عن جمال الحياة الأسرية السليمة لأولاد الله. تبتدي الحياة الأسرية زي ما انتم عارفين بقى، وياما سمعنا عزات بقى في العصر الجديد عن ان الله الجواز علاقة ما بين ثلاثة، الله والزوج والزوجة. فوجود الله في البيت يبدأ الحياة الأسرية بقى اللي فيها كل الحاجات الحلوة اللي احنا كنا بنحكي فيها دي، واللي كمان ملحقناش نحكيها يعني. تمام.
مش عارف في كلمه انا كاتبها مش عارف اقراها، الله يكون في عونك يا نرجس، اللي هي بتاخد مني تكتب وتكتب الوورد حتى الابديه. لا يا شيخ، هي دي برضه بتكتب كده؟ حاجه صعبه قوي قوي. هعديها، ما هتتوحل فيها هي بقى يعني. انا قاريها الحديديه. طب ايه الحديديه؟ مش عارف. المهم يعني. طيب كمان بيتكلم عن عاقبه المتقين لربنا وخدام الله مهما طالت وقت التجربه، لكن ربنا بينصرهم، يعني بينصرهم خصوصا لو كانوا مصدقين ومأمنين بهذا النصر. كمان بيتكلم السفر عن أهمية الصدقة، وجاية مرتين: الصدقة تنجي من الخطية، الصدقة تنجي من الموت. فأهمية الصدقة في حياتنا. سفر طوبيا اتنشر بين اليهود اللي في الشتات بعد ما اتكتب. اليهود كانوا متفرقين بسبب السبي، خصوصا في مصر في الفترة بالذات من القرن الخامس والرابع قبل الميلاد، يعني بعد ما اتكتب ب100 سنة وشوية أو 200 سنة. تمام؟ الكنيسة بتقرأ السفر ده كاملا امتى؟ الجمعة اللي قبل جمعة ختام الصوم، اللي هو الأسبوع السادس، الجمعة السادسة أو جمعة الأسبوع السادس من الصوم الكبير. تمام؟ طيب الكتاب بيقول لنا في تيموثاوس الثانية 3:12: جميع الذين يريدون أن يعيشوا بالتقوى في المسيح يسوع إيه؟ يضطهدون. فهو ده اللي حصل مع طوبيا بالفعل، يعني هو عاش فترة كان فيها اضطهاد وكده، لكن بعد كده، وده اللي حصل مع سارة كمان، لكن بعد كده ربنا اداهم يعني بركة كبيرة قوي قوي يعني. كمان بيتكلم عن ان ربنا ما بينساش ولاده وسط الألم ووسط الجلاء او السبي، زي ما بعت الملاك رفائيل لطوبيا، وكان هو بطل القصة الحقيقة يعني. وبيسمع الصلاة، خصوصا انه طوبيا كان عيلة، طوبيت وطوبيا ومراته كانت عيلة قريبة من ربنا، فعندها هذا الاستعداد انها تكلم ربنا وربنا يبعت لها المعونة يعني. وده الحقيقة اللي بنسميه في العهد الجديد الإنسان لما يكون بيطيع وبيشترك مع الله في العمل، دي شركة الروح القدس. عارفين لما بنيجي ماشيين في القداس في الآخر خالص أبونا بيقول إيه؟ محبة الله الآب، نعمة ابنه الوحيد، شركة هي دي شركة الروح القدس. إن الإنسان يبقى بيشتغل مع الروح القدس في شركة. هو الروح القدس بيوضب وبيصلح وعايز يحضر الإنسان بلا لوم قدام الله، والإنسان كمان بيسمع الكلام وبيطيع. يعني طول ما هم ماشيين، كل ما يقول له على حاجة الشاب ده، مفيش مرة طوبيا يقول له أنا صاحب الفلوس، أنا مشغلك عندي، أنت هتاخد أجرة، أنت اللي تسمع كلامي مش أنا. بالعكس، ده اداله مشورة كاملة، وهو حاسس إنها مشورة دي جاية من ربنا، فكان عمال يطيع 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 حتى في مكان في خطر على حياته يعني. كمان مش بس ربنا ما بينساش ولاده اللي عندهم هذا الاستعداد، لكن كمان بيكشف لهم السماويات. يعني كون ان الملاك رفائيل يقول لهم انا مش انسان عادي باكل بشرب زيكم، ده انا الملاك رفائيل وربنا بعتني عشان انقذكم من الازمه دي، ده بيورينا ان ده كشف للسماويات بيعمله ربنا لاولاده اللي بيعاينوا بقى حاجات. بقى احنا بنسمع ناس بتشوف ربنا وبتشوف. امبارح كنت في ملجأ في مدام بنصور مش هقول فين، فالبنات كتير بقى جايين يقعدوا يسلموا مش عارف ايه. كان في بنت صغيره بيحكوا لي ان هم كانوا كلهم بره وهي كانت في الاوضه لوحدها وكانت خايفه. ده زمان يعني من 3 سنين ولا حاجه كده، ان هي البنت كلها قد كده. فشافت حد وحد، واحد منهم لابس عنده جناحات ولابس لبس جندي في رجليه زي بوت بقى والحاجات ديت ودرع ومش عارف ايه، والتاني بقى قرب منها وقال لها لا تخافي انا معك. قالوا ده الملاك ميخائيل وبابا يسوع. خرجت حكت لهم وكده يعني. طبعا لان الطفل بيبقى قلبه يعني نقي، يستحق ان هو يعاين فعلا يعني. طيب رعوئيل اللي هو ابو مين؟ قلنا رعوئيل ده ابو مين؟ سارة اللي هي مرات مين؟ اللي هو ابن مين؟ برافو عليك. رعوئيل ده كان ساكن في بلد اسمها أحمتة او أحمثة في العراق، ما بين العراق وإيران كده.
وراجيس دي كانت في ارض مديان ابعد. انا قلت لكم هم رايحين وقفوا عند احمته ديت كمحطه استراحه، وقال له انت لازم تتجوز بنت رعوئيل ومش عارف ايه. تمام. دي كانت اماكن للسبي برضه ولا هم رايحين كل واحد بمزاجه في البلاد؟ ما كانش لا هو كان في سبي، بس هم كانوا رايحين يعملوا مهمه، رايحين يجيبوا فلوس بتاعتهم من حته. لان قال له تعرف توبيت اللي هو من جلاء نينوى، فكان في السبي اللي جايين من السبي وقاعدين في نينوى، واللي جايين من السبي وقاعدين في احمته، واللي جايين من السبي وقاعدين كده يعني. تمام. الملاك هو اللي قال لتوبيت وطوبيا اكتبوا عمل الله معاكم. قال له باركوا الرب في 3 اماكن يعني، في طوبيا 12 6 و27 قال لهم باركوا الرب هتعرفوا له، حدثوا بما فعل معاكم. تمام. كمان السفر بيبين لنا ان الملائكه بيحبوا الانسان ويحبوا يساعدوه اول ما ربنا يسمح لهم، لان دي قصه جميله قوي ما حصلتش في كل الكتاب المقدس. ده برضو من ضمن الحاجات اللي تورينا اهميه الاسفار القانونيه الثانيه، ان الملاك ساعد ومشي وارشد وحط خطط وراح جاب دين وموضوع كبير يعني صدق الاباء اللي بيعلمونا ان كل انسان ليه ملاكه اللي اسمه الملاك الحارس، لانه عمل عشانه حاجات كتيره قوي الحقيقه يعني الملاك رفائيل يعني. يعتبر رأفة الله يعني. بالظبط كده بالظبط كده. مفرح بالظبط معنى دي. لان هو اول ما دخل على طوبيا الاب قال له ليكن لك فرح دائم. اخر حاجه عايز اقولها عن هذا السفر، بعد كده اقول شويه اعتراضات كده عليه ونرد عليها، انه بيبين لنا ايضا ضعف الشيطان قدام اولاد الله. دي نقطه مهمه جدا، لازم اولاد ربنا وبالذات الخدام يبقوا فاهمين ان الشيطان زي ما قال الملاك ليس له سلطان على اولاد الله. لما قال له تعالى اوريك، قال لطوبيا تعالى اوريك مين اللي الشيطان يقدر عليهم، اللي هم بقى بينفوا الله من ذهنهم، ولما بيتجوزوا من اجل الشهوه مش من اجل إنجاز. ودي كانت جت في الصلاه بتاعت ساره لما قالت له انت عارف ان انا ما اتخذتش رجل من اجل الشهوه ولكن من اجل ارضائك انت، وانه يبقى في نسل وكده يعني. تمام. طيب في بعض اعتراضات على قانونيه هذا السفر هنناقشها. احنا طبعا المره اللي فاتت اتكلمنا عن اعتراضات عامه على قانونيه الاسفار كلها، وعلى ايه تاني؟ مين شاطر او قرا الPDF؟ على قانونيه الترجمه السبعينيه. يا سلام يا تصوني، خليكي ليا. على قانونيه الترجمه السبعينيه، صح؟ طيب تعالوا نشوف بقى بيقول لك ايه. بعض الناس يقول لك الشيطان ملوش قدره ان هو يموت حد. ازاي؟ هي اتجوزت، كل ما كانت تتجوز كان يموت شيطان. وده يفتح الباب بقى قدام الدجل اللي بيقول بقى ايه، انه في الشياطين بتتجوز بني ادمين، وان الشيطان بيحب دي فمش هيسمح لها تتجوز. اظن شفتوا افلام كتير وقصص كتير عن الموضوع ده، صح؟ عن الهم ده يعني. ف اللي هو كان اسمه ايه؟ حد قرا اسم يقول لك كان شيطان اسمه ازموداوس او ازموداس، اللي هو كان بيقتل الازواج ساره ده. بالمناسبه انتوا جات لكم فرصه تقروا طوبيا زي ما طلبنا ولا ايه؟ بجد؟ طب كويس، كتر خيركم، دي حاجه جميله قوي. طيب الاباء بيقولوا ايه بقى؟ الاباء بيقولوا انه الازواج دول غالبا كانوا اشرار وربنا سمح ان هم يموتوا، فلما يقولوا ان ربنا اللي موتهم ولا الشيطان اللي موتهم مش هي دي الازمه، يعني ان هو الموضوع كان متكرر فكأن الشيطان هو اللي قتلهم، بس هو ما يعملش حاجه من دماغه، ما يقدرش، لانه ربنا هو اللي ليه سلطان. بالظبط كده، ده سماح من ربنا. وفي العهد الجديد في حادثه بتبين فعلا قدره الشيطان على انه يأذي الانسان، زي ما الراجل اللي حصل مع ايوب بس كان بسماح الله طبعا برضه في كل خطوه. لكن في العهد الجديد في واحد جاب ابنه للمسيح وقال له ايه؟ كان بيلقيه في النار وكده، فممكن يكون عمل كده مع الازواج. برافو عليك. قال لك انه الشيطان بيعذبه، بيلقيه في الماء واحيانا يلقيه في النار. فيعني ده وارد، يعني ان ده طبعا الانسان لما بيبعد عن ربنا ممكن ربنا يدي سماح للشيطان انه يبقى له سلطان. ربنا يرحمنا يعني على الانسان ده يعني. تمام. موجوده في متى 17-15 القصه دي، وده اللي اعلنه الملاك لطوبيا لما كشف له
ان هو لا ما تخافش من ان انت تموت زيك زي السبعه اللي اتجوزتهم ساره في طوبيا 6 وطوبيا 3 وطوبيا 7 في كذا مكان. الملاك قال ما تخافوش ما تخافوش، قال للاب كمان، فاكرين؟ قلت لكم حكيت لكم الحكايه يعني. طيب اعتراض تاني، الاعتراض التاني والاخير بيقول ايه؟ بيقول انه الراجل ده اللي بتقولوا عليه ملاك ده بيشتغل في السحر. قاعد يقول له الكبده لما تتحرق وتولع يبقى دي تعمل كذا، والقلب لما يولع يطرد مش عارف ايه. مكتوب على فكره انه اول ما اتجوز ودخل على مراته حط الكبد ده تقريبا، فحبس امسك الملاك رفائيل بالشيطان وحبسه في بريه مصر العليا، يعني في الصعيد بتاع مصر. كانت مرتع على الشياطين، ربنا يستر ما كنتش لسه لغايه دلوقتي. ليه مصر يعني؟ عشان فيها مساخيط. لا مساخيط، ايوه بالظبط. ايوه طبعا العباده الفرعونيه كانت فيها، رغم ان كان فيها يعني استنارات من الله. يعني لما تروحي شوفي المعبد، معبد الفرعوني ده معبد عجيب جدا، تلاقي فيه خوارز زي الكنيسه بالملي، وتلاقوا فيه جوه قدس الاقداس في تمثال للاله، ويقول لك ان الاله كان بياكل، وانه يعني في اكل، في سيره للاكل يعني، والكهنه اللي كانوا بياكلوا طبعا، وفي بعد كده اللي كانوا مسبحين، وبعد كده الشعب زي الكنيسه بالظبط يعني. كلها معموله على الفراعنه، حتى البيبان لغايه دلوقتي. ياه، دي حاجه جميله جدا ان احنا نروحها. بلد اسمها ريفه، بعد دير درونكا كده في الصعيد. تمام. طيب فبيقول لك بقى الراجل بيشتغل في السحر ده مش ممكن يبقى ملاك، ده عمال يقول له الكبده والبتاع والدخان وتشمها فالشيطان يمشي، حاجات زي كده. الحقيقه بقى انه الاباء بيقولوا ربنا دايما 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 بيستخدم وسائل ماديه ظاهره للانسان عشان يديله بركات غير ظاهره. دي بنقول عليها في ايه في الكنيسه؟ نقول الله يعطي نعم غير منظوره في صوره اشياء منظوره. الاسرار، زي ما بناخد الجسد والدم في صوره ايه؟ خبز وخمر. زي ما بناخد الرابطه الواحده دي في سر الزيجه في الصلاه بتاعه الاكليل. تمام. الحقيقه انه مش الملاك رفائيل هو اللي بيعمل حاجات دجل، ده الشيطان هو اللي خلى بعض الناس اللي مشيت معاه تقلد الحاجات بتاعه ربنا علشان تعمل حاجات خارقه للطبيعه. فالبخور ده ربنا اللي امر بيه في العهد القديم، لكن لما الدجالين يستخدموا البخور يبقى هم اللي بيقلدوا، مش ربنا اللي بيقلد. وهكذا بقى تحضير معرفش ايه، حضور ايه، الكلام الوحش بتاعهم ده. تمام. فالحاجات اللي عملها الملاك رفائيل دي ما هياش بتدل على انه هو بيشتغل في السحر ولا حاجه، لا دي قال له يعني ربنا كانه بيقول له ربنا هيباركك وابوك هيفتح، وربنا هيباركك وانت الشيطان مش هيبقى له تاثير عليك، بدليل ان هو اللي قبض على وهم لما باركوا ربنا ده بعد ما قال لهم ان هو الملاك رفائيل قعد 3 ساعات ساجدين بوشهم على الارض، مش عارفين هم صحيين ولا ميتين ولا ايه، لان كان في اعتقاد من آية في العهد القديم الانسان لا يراني ويعيش. كان ربنا قالها لمين؟ مين فاكر؟ موسى. برافو. لما قال له عايز اشوفك ارني مجدك، فقال له الانسان لا يراني ولا ويعيش. تمام. فالحقيقه انه الله هو اللي طرد الشيطان وابرأ عيني توبيت ومنع المشكله اللي كانت عند ساره، لكن قال له لما يحصل كذا تبقى عرفت انه ده اتمنع، لما تدهن بالمرار هيخف. واخدين بالكم؟ يعني استخدم وسائل تقنع الانسان ما يفهمش في الحاجات الروحانيه يعني. تمام. يمكن عايز يختبر ايمان الناس كمان، يعني هو محتاج يعمل حاجه عشان يوصل للشفاء ده. مثلا زي لما ربنا فتح عينين المولود اعمى ممكن يفتح عينه على طول، بس هو حط الاول مثلا طينه على عينيه وقال له روح اغتسل في بركه سلام. برافو عليك. دي من الحاجات اللي الاباء قايلينها في شرح الحته دي، ان الانسان لما بيعمل حاجه فايه يقول لك انا ده الانسان ده بيطيع بيسمع الكلام فيستحق بقى هذه النعمه. يعني طبعا احنا مش مستحقين النعمه ولا حاجه، بس يعني فادي وبشوي. اخرتوا ليه؟
فخلاص فادي وبشوي جم، خلاص احنا هنخلص. خلصنا خلاص. طيب برضو بقيت بقى الشغل بتاع الدجل يقول لك رجل هدهد يتيم وقلب غراب مشتاق على امه ما شافهاش بقى، يعني الحاجات اللي يعني زي ما بقول لكم هم اللي بيحاولوا يقلدوا الحاجات الروحيه اللي جت في الكتاب المقدس. يعني سفر طوبيا ده طول عمره مشهور جدا، فوارد جدا انه يبقى فيه الشيطان يوحي الناس يقول له الله هو مش الكبد لما اتحرق مش عارف ايه ولما المراره اتدهن بيها، خش بقى وتجيب معرفش ايه وتطبق ايه وتحطه تحت ايه وتمسح ايه، الكلام العبيط بتاعهم ده. ربنا ينجينا يعني. بكرر تاني، الشيطان ملوش اي سلطان على اولاد الله. لازم نبقى مؤمنين بالحته دي قوي قوي ونبقى فاهمينها كويس. تمام. اخر حاجه تعالوا نقرا طوبيا 12. يا رب كده يطلع برضو معايا يعني هنا. نطلع كده طوبيا 12. مين لقى طوبيا 12؟ مفيش هنا شبكة ولا ايه؟ طب حد مطلعها على موبايل بس يديهاني. طب بس انت هتشوفي مع مش مشكله هشوف. انا اقرا عربي، انا الموضوع مأساة. تمام. اصل بس الشبكه مش لاقطه هنا. طيب ما احنا كلنا هنسمع الحقيقه عشان انا بقرا بس عشان المايك فاهم. حينئذ دعا طوبيا ابنه اليه وقال له ماذا ترى نعطي هذا الرجل القديس الذي ذهب معك؟ فاجاب طوبيا وقال لابيه يا ابتي اي اجره نعطيه واي شيء يكون موازيا لاحسانه. بصوا الكلام على ربنا. اخذني ورجع بي سالما. ادي واحد. المال هو استوفاه من عند غابيلوس في رجيس. ادي اتنين. به حصلت على زوجتي، لان هو اللي قال له لازم تتجوز ساره، وهو كف عنها الشيطان. 4. وفرح ابويها بان هي اتجوزت وعاشت في سلام، ومكتوب كده بكلام عن الملاك، وباركوها وقالوا لها كوني اجيالا وفرحي زوجك والتزمي ببيتك وربي اولادك في مخافه ربنا. تمام. وخلصني من افتراس الحوت، لان الحوت قال له الحقني يا مولاي قد اقتحمني. قال له يعمل ايه عشان ما يقتلوش. واياك ايضا هو جعلك تبصر نور السماء. ادي 7. تمام. ايه كمان؟ اللاين طار من عيني. وبه غمرنا بكل خير. كفايه ان هم عايشين كلهم رغم المغامرات الفظيعه دي. وبه غمرنا بكل خير فماذا عسى ان نعطيه مما يكون موازيا لهذه. لكني اسالك يا ابتي ان تساله هل يرضى ان ياخذ النصف من كل ما جئنا به. شوفوا برضو دايما الانسان ولاد ربنا ليهم تصرف وولاد العالم ليهم تصرف. ولاد العالم يقول له ايه اللي بيعمل الرحله دي بياخد 30، انت تاخد 20. لكن ده بيقول له ممكن يقبل مننا. بصوا ما انساش قصه لابونا بشوي كامل لما كان انتوا عارفين كان عنده رعايه للطلبه وكان عامل لهم بيت مغتربين ومهتم بيهم قوي طلبه الجامعه بالذات. فكان جاي لهم بلوفر من امريكا فخم كده، فالولد جه يزور ابونا وسلم عليه، فابونا دخل جري جاب البلوفر بتاع هو كان لابسه الحقيقه، فقلعه ورتبه بطريقه لطيفه كده ولبس بلوفر تاني. مراته قالت له ده مقطع وبتاع، طب اديله التاني ده تحت الجلابيه، هو اصحابه هيشوفوه في الجامعه وعايزين يشوفوا يعني محتاج منظر حلو يعني. فلما خرج قال له يعني انا متاسف يعني الايه على قد ما تقبل يعني مني كده ممكن تقبل الهديه البسيطه دي. زي هنا بالظبط نفس الجمله بالظبط، ان هو قال له هل يرضى ان ياخذ النصف من كل ما جئنا به، رغم ان دي ثروه طائله. النصف ده ثروه طائله يعني. بس هو شايف كل الخير اللي حصل له ده بسبب الملاك. ما صدقني يا معوض احنا بنشوف من ربنا خير كتير ونبخل، صح؟
صح؟ من الشخص يعني. ان الملاك ما يرضاش ياخد ولا حاجه. هو باين عليه كده، باين عليه ابن ناس وغني وفتى بهية طلعه ومنظره جميل. فدعاه الوالد وولده وأخذاه ناحية وجعل يسألانه أن يتنازل ويقبل النصف من جميع ما جاء به. حينئذ خطبهما سرا وقال: باركا إله السماء واعترف له أمام جميع الأحياء لما أتاكما من مراحمه. يعني دي برضو الوصية، إن هو واحدة من الثلاث مرات إنه اكتبوا، اعترفوا، اكتبوا عشان الأحياء يشوفوا. أما سر الملك فخير أن يكتم. حد الملك يقول له سر ما يقدرش يقوله ويتذبح، لكن أعمال الله إذاعتها والاعتراف بها كرامة. لكن طبعا عمل الله برضو إحنا الكنيسة علمتنا نبقى حريصين في ده. يعني مش مثلا واحد يقول يجري يقعد يقول للناس أنا حصل معايا معجزة، أنا صليت لواحد فخف، أنا مش عارف عملت. لكن هي أعمال الله بشكل عشان كده ساعات كتير تلاقي حد يحكي يقول لك مثلا أعرف واحد أو أعرف راهب مش عارف عمل إيه، ما يقولش على نفسه. يعني بيحكي لي أب راهب من كام يوم انه حاجه حصلت فرحته جدا جدا. كان جاي من السفر في طياره، هو اسمه ابونا فام، وبعدين قابل ناس بقى. الرحله من امريكا بتبقى ايه، فسح، ناس تقلع الجزم وتقعد تحكي مع بعض بقى 16 17 18 ساعه. الناس بيبقوا كلهم اصحاب الحقيقه. فالمهم ناس قابلوه كلموه انه الست تعبانه قوي وكان مسافره وجت امريكا تعمل عمليه وكده، وبعدين ما خدوش بالهم انه اللي صلى لها ابو فام الجندي. حد قال لها خدي الزيت بتاع ابو فام الجندي ومش عارف ايه، وعملت العمليه والعمليه نجحت، وهو اسمه فام، ابونا اسمه فام. وبعد كده راح لهم البيت، قالوا له لما تيجي اسكندريه تعالى لنا. راح لهم البيت وجاب لهم حاجه كسوه لابو فام او حاجه زي كده يوم عيد ابو فام. فهو بيقول كانت حاجه عجيبه، يعني ابو فام عايز يفرحهم يعني. أما سر الملك صالحة الصلاة مع الصوم والصدقة. لا، الصلاة مع الصوم. الصدقة خير من ادخار كنوز الذهب، لأن الصدقة تنجي من الموت وتمحو الخطايا وتؤهل الإنسان لنوال الرحمة والحياة الأبدية. أما الذين يعملون المعصية والإثم فهم أعداء لأنفسهم. دي حقيقة. أما أنا فأعلن لكم الحق وما أكتم عنكما أمرا مستورا، إنك حين كنت تصلي بدموع وتدفن الموت وتترك طعامك وتخبأ الموت في بيتك نهارا وتدفنهم ليلا، تخبيهم يعني، كنت أنا أرفع صلاتك إلى الرب. وإذ كنت مقبولا أمام الله كان لابد أن تمتحن بتجربة. والآن فإن الرب قد أرسلني لأشفيك وأخلص سارة كنتك اللي هي مرات ابنك من الشيطان، فإني أنا رفائيل الملاك أحد السبعة الواقفين أمام الرب. لما سمع مقالته هذه ارتاع وسقط على وجهيهما إلى الأرض مرتعدين، فقال لهم الملاك سلام لكم لا تخافوا، لأني لما كنت معكم إنما كنت بمشيئة الله، فباركوه وسبحوا. وكان يظهر لكم أني آكل وأشرب معكم، وإنما أنا أتخذ طعاما غير منظور وشرابا لا يبصره بشر. أكيد إرادة ربنا أنه ينفذ إرادة ربنا يعني ويخدم الناس. والآن قد حان أن أرجع إلى من أرسلني، وأنتم فباركوا الله وحدثوا بجميع عجائبه. عشان كده كتبوا السفر. تمام؟ بعد أن قال هذا ارتفع عن أبصارهم فلم يعودوا يعينونه بعد ذلك. يعني كان طوبيا الابن بقاله مثلا شهور، الرحلات زمان كانت بتاخد وقت طويل قوي، شايفه معاه كل يوم، وراح جاب له الفلوس واتجوز وبارك له وحضنه وباسه واكل معاه وخد باله منه وغطاه وهو نايم في الطل قبل ما يوصلوا، حاجات كده جميله يعني. وبعد كده هو طالع كده يعني. حينئذ لبثوا 3 ساعات منطرحين على وجوههم يباركون الله، ثم نهضوا وحدثوا بجميع عجائبه. ده تليفونك. نعم. عايزه اقول حاجه بالنسبه لفيلم الصوبيا. كان بابا يوستينا هو المسؤول عن خدمه الصوبيا في جنوب سيناء. كان بيحصل حوادث او اي حاجه تروح المستشفى، على طول الناس في المستشفى طالما حد مسيحي كانوا يتصلوا بيه يعمل تصريح الدفن وكل الاجراءات. ويسافر مع الجثه يقول لاهله ما تجوش انا هجيب. بركه كبيره، بركه كبيره. كانوا مستنيين ان هو واخد. عندنا كان في خادم بس راح السما من فتره، كان برضو اول واحد مش عارف، انا ببص في عينيكم مفيش حد اعرفه انت
الوحيد اللي كان موجود في الايام دي، الباقيين يا جداد يا صغيرين. فاكر منير توفيق؟ منير كان يجري اول، الله يرحمه استاذ منير، يجري اول ما يسمع ان حد تعبان او في مستشفى او بيتوفى او بينازع، يجري بقى ويطلع التصريح وياخد الاتوبيس بتاعه ويروح يجيب الاهل ويغسل ويدفن حاجه كان عجيب يعني كانت ربنا محرك قلبه. على فكره ما كنتش فاهم هو بيعمل ليه كده، يعني انا كنت وقتها هو دول مش قرايبي يعني ما يعرفهمش ده ما يعرفهمش، ده مش عارف ايه انت يعني. كنت عايز اساله السؤال ده بس طبعا ما كنتش قادر اساله، انت بتعمل ليه كده؟ يعني ما كنتش فاهم هو بيعمل ليه كده، بس بعد كده فهمت. جنوب سيناء للصعيد بركه كبيره طبعا. وكانت كمان البلد الدور دي في جنوب سيناء يعني فيها خدمه حلوه جدا من كل الناس. برضه لما تحصل حادثه زي كده الناس تدخل المستشفى، البلد كلها بتيجي. البلد صغيره كله بيروح يقف، يعني مثلا اسره حد اتوفى بس في واحده حاجه كام شهر كانت مكسره وعمليه. البلد الستات كانوا بيبدلوا عليها على طول، يعملوا الاكل حد معاها. حاجه جميله قوي دلوقتي، اللي بيقع ما بيلاقيش حد يغيته. حد عايز يقول حاجه؟ ناخد بريك ونرجع نتكلم على يهودات. نعم. الآية 8 صالحة الصلاة مع الصوم. فالصوم طبعا هم مش بيعترفوا بيه، عشان كده برضه. ايوه فاكرين تصوني احلام يا يوسف؟ بتفكرنا بان احنا قلنا الاسبوع اللي فات ان اتحذفت الاصفار عشان فيها حاجات هم اللي بيطبعوا وهم اللي معاهم الفلوس بس ما مش بيؤمنوا بيها. فبتقول زي آية صالحة الصلاة مع الصوم. فالصوم طبعا هم مش بيؤمنوا بيه بالشكل بتاعنا، هم بيؤمنوا ان الواحد يصوم يوم يومين عشان حاجة معينة، بس عندهم برضو أمانة عجيبة. يعني في ناس مثلا احنا متعودين على كلمة صلي لي صلي لي صلي لي، هم مثلا ايه تلاقي حد يكلمك يقول انت قلت لي صلي لي من 3 أسابيع وانا صمت عشانك وصليت عشانك، ايه اللي حصل؟ يعني مش لبانه كده ببقنا وخلاص يعني. بس هو انا شفت ناس يعني بيصوموا صيام غريب، يعني زي رمضان يعني يعني يصوموا كده لحد الساعه 5 6 وارد ان يكون ده كان الصوم، بس زمان اليهود كانوا بيصوموا الصوم بتاع كنيستنا. هنعرف ده على فكره في يهودات. اوكي، لإلهنا المجد الدائم من الآن وإلى الأبد، امين.